ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. الله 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 الله. خیلی قشنگم خون تجویدش هم ترتیب. یه سوال دیگه هم بپرسیم. والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سیئاتهم صفحه ولنجزینهم. 397. آفرین. بخون آیه رو. بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. الله. احسن. ماشاءالله. تشویق بکنید. ممنونم سالس. دوباره بچه‌ها